بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وآل محمد. وياكم أخوكم دكتور ليث الموسوي من قناة أفارماسيست برنت. اليوم إن شاء الله راح نتكلم عن الجزء الرابع من حلقات dose calculation for children in pharmacy. نحسب بيها doses of syrups that we can give or we can prescribe them as OTC medications to children. تعرفون الفكرة مال هذه الحلقة، اللي يحب يشوف الحلقة الأولى والثانية والثالثة. الأولى شرحنا بيها الانالجيسيك and antibiotics اللي نقدر نصرفها as OTC، والحلقة الثانية شرحنا بيها الانتيستامينز اللي نصرفهن as OTC، وشنو الجرعة اللي نقدر نحسبهن من خلال وزن الطفل. مثل ما قلنا مو فقط نأشر 3 مرات أو مرتين، لازم نعرف شنو طريقة حساب الجرعة بالكيلوغرام ونقارنها بالملغرام الموجودة على الشراب. وكذلك بالحلقة الثالثة تكلمنا عن الانتينوجا اند فوميتنج سيرابس اللي نقدر ننطيها للأطفال بالصيدلية. بحلقتنا اليوم إن شاء الله راح نتكلم عن حساب جرع الانتي كف أو الكف ريميديز، العلاجات اللي نقدر ننطيها للكف. تعرفون عندنا دراي اند ويت كف، ما نقدر نكفرهن كلهن بحلقة واحدة لأنه ممكن يصير فوق 20 دقيقة، وما أدري إن شاء الله ما يصيبكم ملل بشرحي، لكن ما نريد نخلي الحلقات كلش يعني طويلة. اليوم راح أتكلم عن الانتي دراي كف ميديكيشنز، فخليكم ويا للنهاية. قسم من العلاجات احنا ماخذين بالحلقات السابقة، لذلك إن شاء الله راح تكون بعض الريفرشمنت عندنا لهذه الحلقة. أول علاج بحلقة اليوم هو علاج الديكستروميثورفان، أو مثل ما متعارف عليه علاج السيدلار. هذا العلاج يستخدم يستخدم to relieve persistent dry and irritating cough. الشغل مالتها تشتغل على الكف سنتر اللي موجود بالميدولا، وتسوي لنا قلة بالsensitivity decreases the sensitivity شنو هالعلسة هاي decreases sensitivity of cough receptors and تسوي لنا interruption بالكف impulses اللي تروح للدماغ، وبالتالي الشخص راح تهدأ الكف مالته. طبعا الفكرة الحلوة بيها انه باعتبارها سيرب وباعتبارها امتصاصها جيد، فممكن خلال ربع الى نصف ساعة والشغل مالتها يبدأ. الفكرة اللي لازم تخلوها في بالكم انه هذا الشراب ما يعطى لما دون 4 سنوات. بحوث تقول ما دون 6 سنوات ما يعطى الا بوصفة الطبيب. زين اكو كثير من الطلاب ممكن يتساءلون شنو سالفة الوصفة الطبيب، قابل الطبيب راح يقرأ عليها وتصير أمينة إليه لو شنو الموضوع. يعني مثلا هسه شراب 6 سنين فما دون مثل هذا الديكستروميثورفان، أو 4 سنين فما دون، ما ينطى إلا باستشارة الطبيب. زين الطبيب من يروح وراح يكتب له إياه راح يصير أمين، راح يخاف من الطبيب لو شنو الموضوع. الفكرة وما بيها إنه راح تكون بمسؤولية الطبيب. بالعراق وعندنا مسألة الصحة عندنا قوية ويعني نقدر نقول انه اكو فد شرطة صحية موجودة، فانه من تروح للطبيب راح ينطي العلاج وراح يكون تحت مسؤوليته وتحت السوبرفيجن مالته، يعني هو اللي راح يتابعه. واضحة الفكرة؟ مو معناها انه صار امين من انطاء الطبيب، لا، ولكن الفكرة هو اللي راح يتابعه. فاحنا ما ننطي هذه الادوية اللي تحتاج، انا قايل مسبقا بالحلقات، الادوية اللي تحتاج سوبرفيجن، اللي تحتاج اشراف دائمي، يعني اللي تحتاج تحاليل، اللي تحتاج مراجعات كثيرة، احنا مو من حقنا نصرفها. يعني مثل أدوية الضغط، أدوية السكر، أدوية مثلا الحوامل، فهذني مو من حقنا نصرفهن. لكن اكو OTC medications نقدر احنا نصرفهن، اللي هي ما تحتاج إلى تحاليل، اللي هي ما راح تسبب لنا comorbidity قوية مستقبلا، لذلك احنا نقدر نصرفها. عموما كجرعة صحيحة للديكستروميثورفان من 4 سنين فما فوق نقدر ننطي 15 ملغرام باي 2، من 4 سنين إلى 6 سنين 15 ملغرام مرتين باليوم. إذا قبل الأكل وبعد الأكل ما تفرق، لكن قبل الأكل يفضل لأنه الامتصاص مالته يزداد. زين، أهم فكرة يكون ما نتجاوز من عمر 4 إلى 6 سنين، هنا ما نتجاوز 1 باي 2، يعني ما ننطي 1 باي 3. إذا كان عمر الطفل 6 إلى 12 سنة فننطي يا إما 15 ملغرام 1 باي 4 أو 30 ملغرام 1 باي 2، نفس الفكرة. وأهم شيء يكون ما نتجاوز 1 باي 4 باليوم، الماكسيموم ديلي دوز. وبالنسبة ل 12 سنة فما فوق، يعني الادلتس، فننطي اما 15 ملغرام 1 باي 6، او ننطي مثلا 30 ملغرام 1 باي 4، نقدر ننطي 1 باي 3، او ننطي 60 ملغرام 1 باي 2.
يعني أهم فكرة يكون ما نتجاوز 120 ملغرام خلال 24 ساعة، يعني ما نتجاوز 15 ملغرام 1/8. مثل ما ملاحظ أنا بالصيدليات كثير من الأطباء والصيدليات أو الصيادلة يصرفون الديكستروميثورفان مثل علاج الأكسكاف كأسماء تجارية موجودة بالعراق أو السيدلار وغيرها، أذن يصرفوهن 3 أوقات باليوم ملعقة طعام. يعني هذه المسألة غير صحيحة، لأنه كل 5 سي ال5 سي تحتوي على 15 ملغرام من الديكستروميثورفان، غالب الشرابات الديكستروميثورفان. لذلك احنا من نعطي ملعقة طعام، بالمناسبة ملعقة طعام 7 سي بالضبط، ملاعق الطعام اللي موجودة عندنا بالعراق 7 سي أنا قايسها بإيدي. وملعقة الشاي 2 و2.5 سي إذا كلش ترس، وال15 سي ما موجود ملعقة طعام 15 سي، هاي شبشير هاي. فلذلك لازم تخلون بالكم ملعقة طعام 1/3 مو معناها صحيح، لأنه مثل ما قلنا احنا ملعقة الطعام 7 سي، بمعنى انت جاي تنطي للأدلت، احنا جاي نحكي جرعة أدلت اللي يصرفوها 3 مرات ملعقة طعام، جاي نعطي معناها تقريبا 20 سي باي 3، وهذه جرعة خاطئة، لأن احنا مثل ما قلنا نقدر نعطي 30 سي باي 4، وهذه الجرعة الصحيحة. هذه معلومات باي ذا واي تفيدكم بمسألة صرف علاج الديكستروميثورفان للأدلت. وبالنسبة لعلاج الديكستروميثورفان للتشيلدرن فاحنا عرفنا انه نستخدمه من 4 سنوات فما فوق، وقلنا كل عمر وشنو الجرعة مالته. بالنسبة للعلاج الثاني اللي ممكن يستخدم مثل ما قلنا بالحلقة السابقة او بحلقة الانتيهستامين، قلنا ان علاج الكيتوتيفين هو يستخدم للريتنت كف او اللي يصير بيها اكيوت برانكايتس، فنقدر نستخدم علاج الكيتوتيفين لهذه الحالة، يعتبر هو انتيهستامين وماست سيل ستابلايزر. اللي يريد يعرف شنو الدوز مالته فخلي يرجع لحلقة الانتيهستامينز حتى يعرف بالتفصيل، لكن بصورة عامة الجرعة مالته نقدر نستخدمها للأطفال من عمر طبعا 6 أشهر، الجرعة مالته 0.05 ملغرام per kg once daily at night. اللي يحب يعرف تفاصيله ويعني معلومات بسيطة عنه خلي يرجع لحلقة الانتيهستامين. وبالنسبة لعلاج الدايفنهيدرامين اللي هو الألارمين، وكذلك علاج الكلورفينرامين اللي هو الهستادين، فهذني يعتبران first generation antihistamines، وقلنا بحلقة الانتيهستامين اللي هي الحلقة الثانية من سلسلتنا هذين اثنيناتهم يشتغلون as antitussive، يشتغلون الدراي كاف وبجرعة معينة، تقدرون ترجعون للحلقة حتى تعرفون شنو هذه الجرعة. ومثل ما وصانا رسول الله صلى الله عليه وآله قال خير الناس من نفع الناس، فأتمنى أنه تنفعون أصدقائكم واللي يعملون بالصيدليات بأن تشيروا لهم هذا الفيديو، وتخلون لايك واشتراك للقناة، لأنه كل ما زاد التفاعل على مقاطع الفيديو على مقطع فيديو معين معناها راح يصير من ضمن الاقتراحات اللي توصل لأكبر قدر ممكن من الناس ويستفيدون، وبالتالي أعرفكم من مسألة الأجر قسم يجوز ما يدور أجر، ولكن أقصد مسألة مهمة اللي هي فكرة مساعدة الناس، لأنه أنت من تنطي علاج صحيح للناس معناها أنت عملت بفول هيومانيتي. فأتمنى أنه هذا الفيديو يوصل لزملائكم. العلاج الآخر اللي هو علاج الأوكسوميمازين. الأوكسوميمازين يعتبر كف سبرسنت، ينتمي إلى عائلة الأنتيهستامين، يسدن الهستامين ريسبتور اللي موجودة بالبرونكاي، وبالتالي راح يقلل من الدراي أو irritating cough in adults and children over 2 years، وخصوصا تفيدنا بحالات الكف اللي تصير بالevening or during the night، يعني اللي دائما يسموها الأويكنينج كف اللي تقعد الشخص من النوم. الجرعة المستخدمة لهذا العلاج هو من عمر 2 سنين إلى عمر 6 سنوات 5 سي 2 إلى 3 مرات باليوم، من عمر 6 إلى 10 سنوات 10 سي 2 إلى 3 مرات باليوم، ومن عمر 10 إلى 12 سنة 10 سي 3 إلى 4 مرات باليوم، و12 سنة فما فوق فهذا ينطى 4 مرات باليوم 10 سي. بالنسبة للحوامل والمرضعات فاثنينات ماكو دراسات كافية، ويفضل ما نستخدم. طبعا الجرعة لكل سي واحد موجودة 0.33 ملغرام من مادة الأوكسوميمازين، يعني احنا من جاي نقول 5 سي معناها 5 في 0.33 ملغرام، تقريبا 6.5 ملغرام لكل جرعة واحد، هاي جرعة 2 إلى 6 سنوات باعتبار احنا جاي نتكلم عن الأطفال. العلاج الآخر مثل ما تشوفون هو علاج الديكساميثازون أو الديكادرون متعارف عليه. هذا العلاج يعتبر ستيرويدال أنتي إنفلاماتوري دراج
ويعتبر ماجيكال دراج صراحة العديد من الحالات المرضية، ومفيد جدا وقوي. ومثل ما ذاكر لكم بفيديو سابق أن الديكساميثازون أقوى ستيرويد موجود، الدوريشن مالته تستمر 3 أيام، لذلك هذا يعتبر أقوى ستيرويد موجود. وحتى الدوز مالته أقل دوز هي تعادل أعلى دوز من ستيرويدات أخرى. نقدر نستخدم الديكساميثازون بحالة الانفلاميشن بجرعة 0.08 إلى 0.3 ملغرام بالكي جي بالدي. حفظوا الجرعة 0.08 إلى 0.3 ملغرام بالكي جي بالدي. ممكن استخدامها أورال أو آي في أو آي أم، كلها نفس الدوز، تقسم كل 6 ساعات أو كل 12 ساعة. أهم فكرة كون ما نتجاوز 0.3 في حالة الانفلاميشن. أما بحالة الايروي إديما فالأطباء بعد ما يفحصون صدر الطفل راح يشوفون أكو يعني كراكن يعني ساوندز موجودة، ويشوفون أكو إديما، فينطون جرعة أعلى من اللي ذكرناها بحالة الانفلاميشن، اللي هي هنا بالايروي إديما ينطون نص إلى 2 ملغرام بالكي جي بالدي، نفس جرعة الأورال والآي في والآي أم، تقسم كل 6 ساعات أو كل 12 ساعة النطة. وفي حالة الكروب فهذه تنطى 6 ملغرام بالكي جي بير أورال أو آي في أو آي أم once، هي جرعة واحدة فقط 0.6 ملغرام. والديكساميثازون علاج جدا فعال وعلاج سحري صراحة، يعتبر ماجيكال دراج ل many conditions يتعرض لها الchildren أو الادلتس. أما لعلاج البريدنيسولون فأيضا يعتبر ماجيكال دراج، هذا ستيرويد أنتي انفلاماتوري دراج. بحالة الانفلاميشن نقدر ننطي 0.1 إلى 2 ملغرام بالكي جي بالدي. هذه الجرعة تعطى مرة واحدة يوميا أو تقسم كل 6 إلى 12 ساعة. وأيضا إذا تلاحظون الفرق ما بين جرعة الديكساميثازون فهناك قلنا 0.08 يعني 8% إلى 0.3 ملغرام بالكي جي بالدي، وهنا قلنا 1 إلى 0.1 إلى 2 ملغرام بالكي جي بالدي. وأيضا هذا نقدر نربطه بمسألة how to change from one steroid to another، الحلقة السابقة اللي نزلتها لكم شلون تغير ما بين الستيرويدات. إذا تلاحظون أن الديكساميثازون more powerful، البوتنسي مالتها أعلى بكثير من البريدنيسولون، وبالتالي جرعة الديكساميثازون كانت أقل بهواي من البريدنيسولون، لأنه الأنتي انفلاماتوري إفكت مالتها أعلى بهواي. أما بحالة الأكيوت أسمة أتاك صاير عند الطفل نقدر نعطي 1 إلى 2 ملغرام بالكي جي بالدي سنجل ديلي دوز أو ديفايدد كل 12 ساعة لمدة 3 إلى 5 أيام. أهم فكرة بالستيرويد إنه ما يستمر فوق الأسبوع إلا بحالات معينة مثل الحالات المناعية وحسب إرشادات الطبيب، يكون ما يستمر فوق الأسبوع، لأنه ممكن هذا راح يزيد لنا من السايد افكت اللي ممكن تظهر بسبب وجود الستيرويد بالجسم، ويأثر على الهرمونات ويأثر على أمور كثيرة جدا. لذلك أهم فكرة يكون ما نستمر عليه لفترة أسبوع. بنهاية حلقة اليوم أتمنى إن شاء الله الاستفادة لكم جميعا، أتمنى تلخصون هذه المعلومات اللي جاي نعطيكم إياها، كل ما تنزل الحلقة تكملون الأدوية المتعلقة بالسيستم المعين جاي نتكلم عنه، وتحفظوهن وتروحون تطبقوهن بالصيدليات. القراءة النظرية ما تنفع حال القراءة الإلكترونية، لازم تطبقون عملي، أهم فكرة التطبيق العملي. وهذه الأمور صراحة اللي جاي أنزلها هي تفيد كثيرا الطلاب، خصوصا اللي جاي يدرسون أمور نظرية أونلاين بهذه الأيام، خصوصا أيام كورونا، لأنه الأمور النظرية جدا صراحة أنا أعتبرها فاشلة وما راح تخرج لنا صيادلة أكفاء. لذلك أنا أحاول أنطيكم فد شيء أونلاين لكن يعتبر ممكن عملي، قريب إلى العملي. فأتمنى قدر الإمكان بالصيدلات اللي تتدربون بها، إذا ما تدربون حاولوا تروحون تدربون باليوم على الأقل 2 ساعات حتى تستفيدون وتفيدون غيركم. كان وياكم أخوكم دكتور ليث الموسوي. لا تنسى الاشتراك وكمنت لطيف من عندكم حتى تصعد الفيديو اللي ننزلهن بالترند. شكرا جزيلا، في أمان الله.